صباح الخير. اهم حاجه نطفي النور ده بس، اللي هو نور الابراج. بصوا كده، يلا بينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ده العصيده، دي العصيده اللي انا ببقى مجهزاها من الصبح، يعني بطلع الاولاد للمدرسه واجهزها، وبعد ساعتين كده اروح عاملاها بالرده. بصوا، عاملاها بالرده حياتي. عايزه اقول لكم اكل للطير بيبشموا كده هي العصيده. بصوا بقى، عايزه اوريكم الفرخه. طلعت لي المره دي 5. بجد انا كنت حاطه تحتيها 20 بيضه، لكن للاسف اللي طلعوا 5 بس. مش مشكله، ربنا يبارك لي فيهم. هي كانت الفرخه دي طلعت لي قبل كده يعني. الحمد لله، اللهم زودها نعمه. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. حطوا لايك، لان اللايك بيرفع من الفيديو، واشتركوا واكتبوا لي تعليق حلو، يبقى شرفتوني ونورتوني. ولو اشتركتي في البيت الصعيدي مش هتندمي خالص على فكره. عايزه اقول لك برضو، ابو يوسف جاب لنا النهارده ليهم علف، عشان انا عندي ما شاء الله يعني الله اكبر كتاكيت طلعت برضو جديده النهارده امبارح. فخلاص انا هعزل الفرخه دي، هعزلها واجيب الكتاكيت هنا ان شاء الله باذن الله. هجيب كتاكيت البط، وهطلع امهم من عندهم، لاني خلاص ما ينفعش الام تقعد معاهم اكتر من كده. غلط عليها وغلط برضو على الاولاد، لاني برضو المكان هنا الفرن بدفيهم يعني. بصوا، بحط الغطا بتاع الفرن هنا بدفيهم خالص وكلام زي ده. عايزين يلا نحط لهم اكل عشان كده عشان ياكلوا. صباح الخير يا عصفور، عصفور البيت ده. ما شاء الله، برضو عصافيرنا الصغيرة كبرت زي ما انتم شايفين. يعني هي على طول، بصوا على طول يقعد يكاكي لأمه. العصفور اللي في النص ده، بصوا، يا رب الأم تأكله قدامكم عشان تشوفوه. ما شاء الله، بصوا لما بيبقى عايز ياكل يعمل كده. هي مديها له والله. بصوا ما شاء الله، اللهم بارك. يعني بصوا، احنا قفلت المكان بالطريقة دي عشان الهواء، وقفلت من دي عشان السقعة. بالليل بتبقى الجو تلج تلج. هنا الأرانب بتاعتنا، كانت في متابعة بتقولي ازاي عملتي مكان للأرانب، عشان احنا الأرانب عندنا الفيران مبهدلها. عايزه اقول لك على فكره، انا برضو الفيران مبهدلاني. مش هقول لك برضو ان انا الفيران مش مبهدلاني، بس وحفرالي جوه عند الفراخ. ما اعرفش بقى اذا كان هي ممكن يتجبلوا تحت الارض ولا لا، لان الفيران من ابشع الحاجات يعني اللي هي بتخرب الدنيا عندنا، يعني حاجه صراحه بشعه يعني. فنقول ربنا يبعد عنينا الحاجات دي. لكن انا مقفله ابو يوسف الحمد لله، ربنا يديه الصحه يعني. مقفل لنا المكان بالطريقه دي، خشب وسلك، وقفلها بالطريقه دي. انت شوفي حد يعمل لك حاجه زي كده بالخشب او بالسلك، وبسلك زي كده، واعملي لك حويزه بقى، حتى لو كد دي بس يعني. بصي باب كده، بصي اهو باب، واعمل حوازه كده. اهم حاجه تسيبي له تربه وهو هيتعامل. هيحفر. بصي محفرين اهو انتي. وعلى فكره في حفر جديده عاملينها يعني، فهو هتلاقيه حفر لوحده، اختار المكان المناسب اللي هيولد فيه وهيطلع وهيتعامل فيه في المكان ده يعني. فانتي بس ما الا تسيبي له حته زي كده، يعني حته صغيره كده، حوطيها بالخشب زي ما انتي شايفه كده والسلك، علشان الشمس. لازم يبقى مكان فيه شمس، ويبقى المكان فيه تربة.
ودي حته للعصافير احنا عاملينها من فوق، ابو يوسف عملها لنا. ودي برضو مكان للحمام. كله جعان، عايزه اقول لكم ان كله جعان. بصوا ادي الحمام، صباح الخير. بصوا برضو المكان عايز يتنضف كله. بصوا انا عايزه اقول لكم اني بجد مش بيبطل نظافه من كتر الجوع. الفراخ بتطير. ما شاء الله اللهم بارك، جعانين جدا. عايزه احط لهم اكل لان انا فعلا النهارده اتاخرت عليهم. بصوا المكان عايز يتنضف نضيفه حلوه. ان شاء الله يبقى زي الفل. انا عندي الفراخ طبعا عشان الجو ساقعه، كان المفروض ان انا اخليهم في مكان هنا، اداري لهم مكان او اسقف لهم مكان، لكن للاسف الفيران لو انا سقفت مكان الفيران. بصوا اوريكم حاجه بسيطه من الفيران اللي عاملاه عندي الفيران يعني. بصوا حفير رهيب يعني. بصوا جحور ولا جحر الارنب يعني. ده تقولي فيه ارنب هنا، لكن لا، هي فران. الفيران عاملالي حاجات صعبه بصراحه. بصوا يعني فران بجد والله، ده كله فران. بس يلا قدر الله ما شاء فعل. ادي الرومي بتاعنا كبر ما شاء الله، الله اكبر، اللهم بارك. الفراخ عندي برضو الفترة اللي فاتت كانت تعبانة جدا. كنت شبه يوميا انا بذبح فرخة او الديوك كلها. ما عنديش ولا ديك عندي. انتوا كنتوا تسمعوا الديوك ما شاء الله اللهم بارك، حاجة كويسة في البيت. لكن للأسف بس افتح الباب ويدخل كله. ما عنديش ولا ديك. الديوك كلها ذبحتها، كانت عيانة. عيا صعب بصراحة. بلاقي العرورة بتاعته. بصوا يعني انا عندي فرخة عيانة هي. بصوا اهي دي، بصوا كشة وعيانة اهي. دي مش طبيعية، دي عيانة. لكن العرعورة بتاعتها ابتدت تسود، نقص اكسجين، وتلاقيها خلاص يعني ما ينفعش تقعد، فبضطر ان انا اذبحها. وحتى لما بناكلها والله بتبقى مسمومة يعني، بتبقى مش حلوة خالص. يلا الحمد لله على كل حال، ربنا يعيننا. ادعونا دعوة حلوة، ربنا يزودها نعمة وربنا يسترها معنا. تعالوا هنأكل الطير ونرجع لكم تاني، عشان كمان عايزين ننظف المكان ده، بصراحة صعب خالص. يلا بينا. بصوا اهو زي ما بقول لكم، انا بحط الردة كتير على العصيدة دي، بتبقى حلو. وبصوا ابو يوسف جاب لنا علف الإيمان ده حلو خالص على فكرة، علفة جميلة ما شاء الله اللهم بارك، علفة هنا وشفا. بقى عايزة اقول لكم ان بتبقى سخنة نار، لكن هي حلاوتها تتاكل سخنة للفراخ. بحط مرتين ممكن منها، دي اكتر اكلة ممكن الفراخ تبشر معاهم تاخد النهار، وبعمل لهم واحدة تانية زيها بالليل. اللهم صلي وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يلا بينا نعملها وارجع لكم تاني. بصوا اهياتي هي خلاص. بصوا بقت عصيدة، بصوا ناشفة ازاي يعني. اهم حاجة تبقى ناشفة النشفان ده. دي عيش، ده عيش سخن مية مغلية على عيش سخن، وبعد كده عملناهم بالرد. وتديها للطير بالشكل ده، تديها له تكون ناشفة بالشكل ده. يلا نديها بص الفرخة. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي رسول الله، صلوا على النبي. بصوا هودي للفراخ الكبيرة وبعد كده نغير المية. يلا بينا. الفراخ الكبيرة هتكون ميتة جوا. يلا بينا. الأول هرمينهم حتة عشان أعرف أدي الباقي.
انا اديت الفراخ اكلت اهياتي، بس كانت فعلا جعانه. لكن الكتاكيت اهياتي بعيد، انا خليت لهم هنا بعيد عشان الام مش هترضى تاكل برضو غير الفراخ الصغيره. لما تاكل الكتاكيت تاكل، بس زي ما انتم شايفين الفراخ مش هتسيبهم. لذلك ان شاء الله لازم يطلعوا النهارده، لازم ان شاء الله باذن الله. زي ما انتم شايفين كده باذن الله لازم اطلعهم النهارده. انتم شايفين الفراخ ما شاء الله صعبين صعبين خالص. اللهم بارك، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. يلا بينا ناكل الرومي لان الرومي خرب الدنيا. تعالوا معانا. بصوا عايزه اقول لكم ان في فرخه جوه مش بتسيب الرومي. مجرد ما افتح الباب هبص رجليها بعد كده. بصوا دي قاعده مع الرومي، متربيه مع الرومي. سبحان الله، وحديها هي اللي بتدخل. بصوا اللهم بارك. بس ننضف الاكاله بتاعتها عشان الاكاله مش نظيفه. بس كده نحط لهم على نظافه. لازم لما تاكل الطير بتاعك صحيا. اللهم بارك. اللهم بارك. برضه عايزه اغير الميه. ما شاء الله اللهم بارك. ابتدى يظهر عليهم، ابتدوا يكبروا خلاص. زي ما انتم شايفين الفراخ تاكل والدنيا ما شاء الله اللهم بارك. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم. يلا بينا نكمل بقية الاكل ده وارجع لكم تاني. ادي الميه، اهم حاجه تكون العلبه نظيفه. الكتاكيت الله اكبر ما شاء الله. بس عشان الكتاكيت معايا ما تغرقش بحط لهم علبه زي كده. بحط لهم كده زي كده عشان انا مره في كتاكيت غرقت معايا ما عرفتش تطلع. ما شاء الله. البطه ما بتخليش حد من الفراخ يشرب، ومع عيالها بيشرب. ممكن نحط لهم علبة عشان يعرفوا يطلعوا. بس ما شاء الله اللهم بارك. ما شاء الله. الطير كله عطشان، لكن طالما البطة عيالها في المية ما بتخليش حد بصراحة. ندخلهم يحبوا يمشوا ورا امهم. ما شاء الله اللهم بارك. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
حطوا لايك لان اللايك بيرفع من الفيديو، اكتبوا لي تعليق حلو يبقى شرفتوني ونورتوني. لو اشتركتوا في البيت الصعيدي مش هتندموا خالص. عايزه اقول لكم برضو ان الفراخ حاولي لما تحبي تقصفيها يعني ما تخليهاش تطلع تتعلى ولا حاجه، يعني تطير، ما تنتفيش جناحاتها، لان انا نتفت جناحاتهم بصراحه عجزت وبقي شكل العظم بتاعهم غريب. فالفراخ الجديده اهياتي دي زي الفرخه دي كده سايباها زي ما هي، فهي شكلها طبيعي. لكن القديمة بصراحة بصوا شكل العظم بتاعهم غريب، يعني نسيت ما نتفت جناحاتهم وهم شكلهم مش طبيعي، مشيتهم غريبة، عظمهم طالع مش طبيعي، وده سبب ان انا عجزتهم بدري بصراحة. ما شاء الله. يلا بينا نسقي الرومي، يلا بينا. اهواتي محبش اكتر له المية الرومي علشان بيبقى مش بيشرب كتير. عايزه اقول لكم بصوا الفرخه دي يعني طالعه معاه، تروح نطه من هنا وتدخل، الوحيده اللي قاعده معاه، سبحان الله مصره تقعد معاه. يلا بينا. لسه معانا الحمام والعصافير والارانب، تابعوا الفيديو للاخر. بصوا عايزه اقول لكم خلاص بقى اكلوا وشربوا، فانتي عودي طيرك اني تفطريه بدري علشان يقعد النهار كله معاكي هو شبعان. جوحتيه وطلعتي له بقى بعد العصر وبتاع، ده بيصحى من الساعة 5 الصبح فعايز ياكل، فدايما اكليه بدري عشان يقعد معاكي وتاخدي منه انتاج زي ما انت شايفه كده. ما شاء الله اللهم بارك. خلاص اكلناهم، يلا بينا نشوف الحمام ونشوف العصافير والارانب. بس المكان زي ما انتم شايفين كده شويه ان شاء الله هوريهولكم لما يخلص. الحمام ياكل غله، انا بعديله الشفشف ده كده اللي هو والارانب مره الصبح ومره بعد العصر. تعالوا بينا. ادي الارانب، الارانب بتاكل حشيش برضو على فكره. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. بصوا مطلعين ايه، ما بيطلعوا حاجات غريبه. بصوا حط لهم ميه عشان كده ايه خلصنا مهمتنا. ثواني هروح اجيب ميه. تعالوا ندي الحمام. ميه كمان بيحب يستحمى بعد الاكل. نأكل العصافير، كل ده بيفطر الصبح ما شاء الله اللهم بارك. يلا بينا نفطر العصافير وندي للأرانب مية. أكل العصافير يبقى عبارة عن لب
واكل عصافير اهو. اديله كمية اقل من كده عشان يقعد معانا بنتي. حابة افضيله دي عشان لو فيها اكل تتبك. ان شاء الله اللهم بارك. خد، الله اكبر، يلا عشان تكبر. يلا بينا. مش عارفه ماله، حاسه العصفور ده عيان بس هو ممكن يكون بردان. هنعبي لهم ميه. ادي هنا حط ميه. تعال نحط الكتاكيت ميه. وادي العصافير ميه. ادي العصافير ميه. كده فطرنا كل الطيور. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. يلا بينا بقى نشوف يومنا. المغرب خلاص، وزي ما قلنا لكم ان احنا هننظف المكان بتاع الفراخ هنا، وطلعنا الام خلاص، وجبنا الكتاكيت الصغير لان في كتكوت منهم برضو اتدهس جوه، فقلت مش هينفع، لازم يبقوا يتعزلوا عن الفراخ. زي ما انتم شايفين طبعا صراخ من الفراخ وصراخ جوه من الام جوه خربت الدنيا من البطه. سامعين البطه والفرخه خربين الدنيا. تعالوا هوريكم. احنا اكلنا خلاص برضو الحمام. بصوا واقفه عند الباب، سمع صوتهم، واقفه عند الباب وسمع صوتهم. بصوا الفرخه واقفه ازاي. بصوا دي شغاله تندب ودي شغاله تندب، وما ينفعش والله، لان فعلا في منهم كتكوت اتدهس وسط الفراخ، فما ينفعش خلاص ان هم يقعدوا معاهم عيالهم تاني. احنا كده عزلناهم. الاصلح ليهم للام واصلح للكتاكيت. الكتاكيت تطلع بتاكل العلف خلاص، وهم برضو يتغذوا ويعملوا دورة تاني. عايزاهم يعملوا دورة تاني من البطة، هتعمل لك دورة تاني اعزليها من الكتاكيت. لكن لو سبتيها مع الكتاكيت هتستنى لحد ما تكبر، الكتاكيت يكبروا لولا ما تبيض وتجيب لك كتاكيت تاني. بصوا الدكر شغال يعمل ايه، زعلان على العيال برضو، بينده عليهم على الكتاكيت. بصوا وهي بصوا زي ما انتم شايفين كده، دي مستلمه العلالي ودي قاعده تحت اهياتي عند الباب. انا برضو حطيت لهم اكل عشان يبقى برضو الاكل دافي يدفيهم بالليل. هو العصيده برضو مع الرده بتدفيهم خالص. وانتي طبعا لو عندك اي خضره، عندك اي، احنا عندنا هنا حشيش طبعا وعندنا كلام زي ده خضره، فده كله بيخليهم كويسين بالليل زي ما انتم شايفين كده. بس انا هقفل الباب. انا عزلتهم مع المغرب عشان ده افضل ليهم. خلاص كله هينام والكتاكيت تصحى على وضع جديد، والام برضو والبطه والفرخه تصحى على وضع جديد. بينسوا على طول على فكره، وبكره هيبقوا طبيعيين جدا وكأن مفيش اي حاجه. سبحان الله، هي دي سنه الحياه. احنا عشان برضو نخليها تشتغلي دورة تاني، البطاية والفرخة برضو تشتغل دورة تاني. على فكرة هي المرة التانية تطلع لي الفرخة زي ما انا قلت لكم قبل كده. ان شاء الله برضو هتعمل دورة بيض
لنفسها يعني. يلا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اهم حاجه تصلوا على النبي كتير عليه افضل الصلاه والسلام. ما تنسوش تحطوا لايك وتكتبوا لي تعليق حلو، يبقى شرفتوني ونورتوني، وتشتركوا كمان في البيت الصعيدي. ادعوا لي دعوه حلوه ولكم بالمثل، والسلام عليكم ورحمه الله.